يا مساء الحلويات على احلى قوات في الدنيا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ما تنسيش لو انت جديدة في القناة فعلي زر الجرس علشان يوصلك مني كل جديد، عشان كل ما انزل فيديو يوصلك الاشعار بتاعي. زي ما انتوا عارفين ان انا بشارك يوم في كل تفاصيله معاكم. النهاردة روتين يوم كامل عند ماما كده. اول ما قمت كده من النوم الصبح كانت عامله لنا كيكه بصراحه ما شاء الله جميله جدا، فحطيت قطعه من الكيكه كده ومزايا، وكنت عامله من بالليل حاطه بلح في اللبن، بيدي طاقه وما شاء الله يعني حلو جدا، بيدي طاقه جدا وانا بحبه صراحه لما بكون عند بابا بحب اعمله جدا. بعد كده كان عندها بطاطا، ان شاء الله اليوم هيعجبكم جدا ما شاء الله. انا بحب اليوم اللي بيبقى عند ماما ده، يعني هي يبقى المطبخ نظيف وكل حاجه حواليك نظيفه، وانت بس تعمل الحاجات اللي هي عايزه تتعمل. فكانت عندها بطاطا، كنت عايزه اشويها في الفرن، فراح صراحه جات لي لا، ان البطاطا دي صغيره لو دخلت الفرن يعني واتشوت مش هيبقى فيها لحم وكده، لا فجات لي لا اسلقها لنا في الحله. هوريكم الطريقه بتاعت ماما في سليجها، للي مش عارف يعني سلق البطاطا بيتسلق ازاي. فقلت اول حاجه كده طبعا الحوض نضيف وزي الفل، ففضيت فيه البطاطا علشان اغسلها فيه من الطينه. مرضتش اغسلها بالفرشه علشان الفرشه بتحوش القشره، والقشره بيبقى فيها يعني قيمه غذائيه وكده، فلا قلت اعملها كده بايد احوش منها الطين واغسلها كويس جدا احسن من الفرشه. يعني ده هتكون حساسه ومش هتشيل القشره بتاعه البطاطا. ما تنسوش تصلوا على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم ما شاء الله كان كله بركة كده، ولما بتبدأ يومك من بدري بيبقى كله بركة ونشاط. وحشتوني كتير كتير من الفيديو اللي فات، ونفسي اعمل لكم والله العظيم فيديوهات كتير، وان شاء الله الايام اللي جايه هعمل لكم فيديوهات كتيره. يوسف قاعد يتكلم معايا ويقول لكم احنا بنسجل لكم الفيديو الصبح، بيقول لكم صباح الفل والورد والياسمين للي بيشوفنا الصبح، واللي بيشوفنا بالليل طبعا قلنا له مساء الحلويات. انت احلى اخوات والله العظيم في الدنيا، ربنا يكرمكم ويدعوا لي دعوات حلوه كده بفرح بيها جدا. اللي بيدعي لي دعوه حلوه ربنا يكرمه يا رب ويفرح قلبه. دلوقتي اهو بعد ما خلصت البطاطا غسلتها طبعا، هغسل الحوض كده من الطينه اللي فيه مكان ما غسلت البطاطا. طبعا انا شطفتها مره واتنين مكان الطينه دي، الحله اللي هحط فيها بفرش فيها كده، افرخ ورق بتاع الكراسه، او لو عندك ورق زبده اي ورق حطيه. احنا يعني ماما كان عندها كراسه كده بتاعت اخويا ما مش بيستعملها وكده، فبتفرشي فرخين كده في الجعر بتاع الحله، وبعدين بتبدا ان انت ترص اللهم صل على النبي، بتبدا ترص البطاطا كده عادي، ما فيهاش اي افتكاسه خالص. هو بس بتحطي فرخ من الكراسه وبعدين بتروحي حاطه البطاطا. ما شاء الله كانت طالعه جميله جدا. هتشوف بعدين اجيب فرخين من الكراسه تاني واحطهم كده على وش البطاطا. بعد كده احطهم كده على وش البطاطا، وبعدين اجيب ربع كوبايه كده من الميه بس واكبها عليهم، وبعدين اغطي الحله واولع اللهم صل على النبي. هولع النار اول 5 دقايق بتبقى النار عاليه لغايه بس ما الحله تسخن، وبعدين ابدا ان انا اوطي النار خالص لمده ساعه او ساعه وربع بس. بعد كده ولا بحط ميه تاني ولا بحط اي حاجه. دلوقتي بقى كنت بشوفها استوت كده، بنغزها بالمعلقة، فبس كانت استوت وطلعت كده واحدة في طاق. بصوا يعني مش مستحملة ان انا المسها بالمعلقة. هو بتسيبيها بس حوالي ساعة، ولا بتزود مية تاني ولا بتعلي النار ولا اي حاجة، يعني بتوطي النار من بعد اول 5 دقايق وتسيبيها بقى تستوي كده براحتها على نار هادية. بتطلع معاكي بصي ما شاء الله ما شاء الله. بصي مش هي لولا سخنة بس انا بمسكها كده. بعد كده بقى كنا هنعمل الغدا، قرنين فلفل اخضر وشوية كده من جرون الشطة، وحوالي 1.4 كيلو من البصل، وده كيلو لحمة
قطعته كده علشان يعني لما اجي احطه في الكبة ما تتحركش مني. وبعدين برضو قطعت البصل مكعبات علشان يعني الكبة يعني تعرف تفرمه كويس. بدأت اهو احطه في الكبة. اول حاجة قلت هفرم البصل. لازم تقطعي لها الحاجة كده علشان ما تبص منك بسرعة. بس بدأت اهو افرم فيه. حطيت بقى قرون الشطة معاه وقرون الفلفل. حابة تستغني عن الفلفل استغني عنه عادي، بس هو ما كانش صراحة حراق، كان فلفل كده رومي مش حراق. فرمته اهو كويس. بعد كده بقى هبدأ ان انا احط اللحمة بقى لما تيجي تجيبيها وهتعملي بيها حواوشي او كفتة، تقولي للجزار عايزاها اللي هي للفرم. لكن ماما ما كانتش جايله له، كان فيها عروق صراحة كتيرة، حتى تلاحظوا ان هي لفة على سكينة الكبة. فانت تقولي له وانت ان انا مثلا هفرمها. بعد كده التوابل: معلقة من الشطة، معلقتين من الفلفل الاسود، معلقتين من توابل اللحمة، حوالي 3 معالق من الملح، يعني على حسب الكمية بقى اللي موجودة عندك. وبدأت بقى ان انا اعجن فيهم كده كويس، اللي هو ادمج المكونات كلها مع بعضها لغاية ما الانسجة بتاعت اللحمة إيه لغاية ما انسجة اللحمة تدخل في بعض. يعني هي كانت اتعجنت كويس اهو، الانسجة دخلت في بعضيها. بعد كده بقى خدت الصينيه كده ورحت قعدت في الصاله جنب ماما علشان احكي انا وهي، وقلت لها بقى صوريني وانا واحنا بنحشي الحواوشي. طبعا جايبين عيش صغير، جايبين حوالي 30 رغيف عيش صغير. شايفين الرغيف؟ يعني ما تحسوش ان هو رغيف، تحسوه ان هو قطمتين. اللهم يعين على الغلاء اللي احنا فيه ده. وصراحة العيش كان صغير جدا، فعمل كمية حلوة معايا. وعملت كمان من العيش اللي هو الطازة. انا مش عارفة ماما كانت بتصور فين. المهم ان انا كنت بعمل كورة كده من اللحمة وبحطها في قلب الرغيف وافردها على طول. عايزاكم تدعوا لماما كده دعوة حلوة، ولحماتي وكل حد كده تدعوا له دعوة حلوة. اهم حاجة تكتبوا لي دعوات كتير حلوة كده في الكومنتات، هستنى دعواتكم. و... ويا رب يكون عجبكم الفيديو، يكون خفيف على قلبكم. انا حبيت اشارككم يوم كده بسيط وسريع علشان انتوا وحشتوني بس كتير، وان انا ما كنتش بعمل فيديوهات، فقلت بقى اشارككم اليوم بتاعي. دلوقتي اهو بعد ما خلصت الحواوشي، شايفين ما شاء الله عمل كمية كبيرة جدا. و... وكمان شايفين العيش كمان مليان، يعني مش فاضي كده، لا حاطه كمية حلوة كمان من اللحمة. و... وعمل كمية ما شاء الله ما شاء الله، والطعم والله العظيم جنان. وكمان عملت من ارغفة من العيش البلدي. عملت كمان ارغفة من العيش البلدي ان لقيت معايا لحمة كتيرة وكده، والعيش الصغير ده مش بياخد لحمة كتيرة، فعملت منها ما شاء الله. بصوا العيش كده مليان وجميل، واللحمة بصوا البلدي بتتنفخ كده في النار اللي هو بتزيد، والطعم ما شاء الله كان جنان. وعملته كذا مره معاكم قبل كده، بس حبيت ان انا اشارككم اليوم زي ما قلت لكم. فبقى هبدا ان انا هحط كده في الفرن. كنا هنسوي كميه وباقي الكميه كنا هنحطها في الفريزر. بحطها في شنطه كده وبحطها في الفريزر، وبطلعها كأنها لسه جايه دلوقتي. بحطها كده على صاجة البوتاجاز. وبجيب بقى طبق فيه سمنة بلدي او سمنة اي نوع، بس انا ماما كان عندها سمنة بلدي، فجبت طبق كده حلو وحطيت يعني حطيت شوية يعني من السمنة، عشان انا قطعت صراحة بالسكينة وسيحتها على النار. طبعا وبدهن العيش من الناحيتين، يعني مش من ناحية واحدة، من الناحيتين. وببدأ ان انا ادهن العيش. بعد كده دهنته. بدهن العيش كله لازم بسمنة، اي نوع سمنة عندك ادهني بيه هيبقى حلو جدا، علشان بس يطلع معاكي كده مجرمش. والله العظيم الريحة بتاعته بص مالت البيت، اكن فتحنا محل
بتاع حواوشي. وبصوا البيت اتجلب كده بالريحة الحلوة والجمال. صراحة انا بحب اعمل الحاجات كلها في البيت. بس بعد كده ايه بقلبه كده على الناحية التانية. طبعا انت كل شوية تبدأ تقلبي فيه عشان ما ياخدش لون جامد، زي في كام واحد كده خدوا معايا لون جامد. فانت ايه تبدأ تقلبي فيه كده كل شوية. بس كده بعد ما خلاص ما استوي، كان سخن مولع جدا، واحلى ما فيه تاكليه وهو سخن بيبقى ما شاء الله. شايفين كانش يوسف ابني كانش صابر ان هو يبرد والله من الجمال بتاعته والريحه الحلوه. يقول لي مامي يا ماما، هو اصلا يعني ملوش اكل جو بس اهو. ما تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو لايك واشتراك في القناه عشان يوصلكم مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اسيبكم في رعايه الله وحفظه. مع السلامه.